لبنان بلد مرق عليه كتير حروب كوارث وأزمات بس دايماً كان أقوى كل الظروف والأحداث بس أهله ولا مرة استسلموا اليوم مسؤوليتنا نكون حدهم كبار وصغار مقيم ومغترب وبدل ما تكون سياحتنا براته خلينا نزور لبنان بكل بلباته السمك بالسور السمك عنا بالبترون واللقمة الطيبة بعنجر باراجلايدينج ببشري بالأرز الرواق لبسكنتا والسهرة بجرمانة والنومة بجزرين والترويقة بدوما والصبحية بالدور والهايكينج بالباروك والماونتن بايك بكفر دبيان ناي والميزة لزحلة والسنسيت بأنشد هالسنة سافر بي وعلى لبنان خلي بلدك سياحتك